ما اجت بالريش، اجت بالضلوعي. المهرة الأصيلة. شنو هاي، فرس؟ لا والله مو لا فرس. شنو؟ سيارة. انت لازم بايدك عبالك هسه تعبر علينا. منبع الأصالة. 18؟ اي. يعني ايش تقصد بيه؟ انا سايق تريلا. تمام، يبين سايق تريلا. إيه. هم ظل تمام. راح wrong side، بس اكثر شيء كنت اخاف سيدي لا يضرب له طفل داخل المنطقة. الشغلة كلش مو حضارية وعيب، اخلاقيا كلش مو حلوة. السلام عليكم. عليكم السلام. سيارتك مظلله بالكامل، صح. ليش؟ والله على مود الشمس، وانا اكثر شيء ما اطلع السيارة يعني. هسه انت وين؟ بس انا بالشارع. زين، وين الشمس؟ صح، هو انا هسه الدنيا ليل لو لا؟ صح، ليل. اولا لا انت بالبيت بالجراج حتى ما اقدر احاسبك. صح. ثانيا هسه لا اكو شمس ولا هم يحزنون. صح. والدنيا الجو ما شاء الله مو ذاك الحر. تعرف صح. انت التظليل ممنوع لو لا؟ صح ممنوع. اجى بي توجيه صح. اكثر من مرة بلغنا ونشرنا وقلنا وانطينا توعيه للناس انه هاي المخالفة مخالفة قانونية ينص عليها القانون. صح. فاي مواطن اي سائق يبتعد عن هاي المخالفة. صح، انا غلطان. ليش تعرض نفسك لمساءله قانونية يا صديقي؟ صح غلطان. ما يصير. اقرا لي هاي، اقرا لي اياها. هي والله انا ما اعرف اقرا. لا شلون بخليها؟ والله قرايه ما عندي انا. شنو هاي؟ ما اجت بالريش اجت بالضلوعي. يعني شنو؟ والله ما اعرف، مشتريها جديد والله السيارة. صار لك ايش قد مشتريها؟ والله ما تفتحها اللزقه يا عيني. افتحها يا حبيبي، ما تعرف ممنوع؟ بلا والله اعرف. تدري احنا ليش نحاسب؟ هسه واحد يقول لك يعني شنو اذا لزقه شو ياثر؟ لا ياثر، انا سايق وراك. من اشوف هاي القراية عيني تروح عليه، اقرا القراية، هاي الجملة اقراها. خلال ما اقرا هاي القراية انا تركيزي يقل على الشارع، فاتسبب بحادث مروري، انت تكون السبب. المهرة الأصيلة. ايه. ايه. ليش؟ شنو هاي، فرس؟ لا والله مو لا شنو؟ سيارة. بسيارة شنو هاي؟ ليش مخلي؟ تعرف ممنوع لو لا؟ انت سايق تاكسي، تعال منا لا تضربك سيارة. انت سايق تاكسي على باب الله، تمام؟ تمام. ليش تخلي؟ انت تعرف ممنوع لو لا؟ والله اعرف. زين ليش تخالف القانون؟ هسه مو اذا اقول لك تقول لي يمكن تكذب علي، والله العظيم اريد امسحن الله شاهد. تريد شو وقت؟ ها؟ بال 2024؟ لا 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 مو بال 2024. لا تريد مو تريد مالتك شو وقت؟ مدى طويل قصير؟ لا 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 ان شاء الله. يلا تفتحن، اطبق سيارتك قدام يلا. امسحن. يلا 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 اطبق سيارتك قدام، زين ما لحقت حتى تفتح البردات. اي والله. ليش مخلي بردات؟ اي والله سيدي من الحر، ما بيها تبريد على مود هاي. ما بيها تبريد، هسه وين حر؟ زين شنو يعني شنو ذنب العالم ما تخلي بردات وانت تخلي بردات؟ تعرف يا ممنوع لو لا؟ اي والله. شوف والله هد الحزام، هده هده. انت لازم بايدك عبالك هسه تعبر علينا. بالقوة والله. اي ليش؟ تصلحها عاطلة؟ اي والله عاطلة. مين ما تصلحها؟ انت مخلي ايدك هالشكل عبالك راح تعبر عليها. تأمر سيدي. ما يصير يا صديقي. تأمر. هسه شو اسوي لك انا؟ اغرمك؟ والله يا سيدي بكيفك. زين اغرمك على الحزام لو على البردات؟ والله صح يا سيدي. شحاطات. اي والله يا سيدي. اي ليش؟ ما نكررها ان شاء الله. وشغلة ما تكرر، يعني اكيد ما راح تتكرر، تدري ليش؟ إيه؟ لان راح تتغرم. اي والله ما راح تتكرر، يلا اطبق سيارتك قدام. تمام. شلونك؟ شلون صحتك؟ سد الباب. اسالك سؤال، كم لزقه وملصق زينة بسيارتك؟ والله هواية. يعني؟ هواية ما تنعاد. تقريبا. هواية. تعال بالله، هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ الجمالية. جمالية. هاي الباب يعني ما. تعال وياي، تعال وياي والله. هاي هذين اثنين. تعال يمي تعال. شنو هاي؟ اقرا لي اياها. منبع الاصالة. 18؟ اي. يعني ايش تقصد بيها؟ لا موديلها. موديلها، أي. منبع الاصالة. أي. هاي اللزقات. تعال بالله. يعني من جوا مخلي كومة زينة. اي. ويعني هي الشركة ليش ما خلت هاي الزينة يعني؟ انت ليش تخليها؟ شنو السبب؟ للجماليه لا اكثر. تعرف بيها ممنوع؟ اي اعرف، ليش اقول للجماليه لا يعني أكثر. خالف تعرف مثلا؟ لا لا خالف القانون؟ مجرد جمالية لا اكثر. زين تعرف غرامتها ايش قد؟ تعرف تتحاسب عليها لو لا؟ كل شيء اعرف بيه. محاسبيك عليها قبل؟ بصراحة لا. ما متغرب؟ لا. تمام. يعطينا احنا شغلنا داخل الشركة فما نطلع. تمام، هسه انت بالشارع العام. اي. داخل المدينة، انطيني الاجازة السنوية. ليش نزلت من السيارة تريد تراوسه ويا صاحبه؟ ها؟ هو اي هو صاحبه. انت راعيها؟ تعال تعال. هو راعيها. لا ليش بدلتوا؟ شفت المفرزه وطبقت. طبقنا قلنا ليش هو راعيها يجي. واذا راعيها يعني شنو؟ ها؟ راعيها وياك موجود، ما عندك مشكلة. عندك لا. اجازه سوق؟ اجازه سوقي عندي بس ما شايل. ما شايلها. اي لا والله. ما عندك. لا والله عندي. لا ليش؟ والله ما شايل، عمومي همين. انت شفت شلون طبقت؟ انا سايق تريلا. تمام، يبين سايق تريلا. ايه. انت من بين السيارات قطعت الشارع بالعرف. تمام؟ ايه. شلون جيت وقفت؟ لا اشرت لهم وقفوه يعني. شلون جيت وقفت؟ ايه. وقفتك شلون كانت؟ صحيحه؟ منقاد شوي شوي وجيت شوي شوي بالعرض. انت جيت من ذاك ال side، مو انا شفتك، جيت من ذاك ال side قبل طبقت هنا وقفت. ووقفتك شلون؟ هاي سيارة بصفك واقف side ثاني. السايق تريلا هيك يسوي؟ لا والله. لا ليش؟ بس مو هو راعيها، قال لي انطيني انا السوق على مود شايل الاجازة وشايل كامل. هو يعني راعيها. يعني اذا راعيها موجود انا ليش اغرمك؟ ما اغرمك. اي لا والله. بس هسه هاي تعتبر مخالفة انت جيت. يعني لو ما مفرزه وسيارات جاية بطيئه كنت تسبب حادث مروري. صحيح والله. لا ان شاء الله ما نسوي، ما نكرر. السيارة اللي تريد السائق اذا يريد يطبق سيارته ياخذ ال side فرضا يسار، بعدين الوسط، بعدين هيدي مو اي نعم، اي المفروض مو راسا تجي بالعرض تاخذ الشارع. نعم تمام؟ نعم والله، اي والله المفروض هيك. سيارتك ليش مخلي بردات؟ والله صار خليته شمس. اي وبقى تونا طلعنا وما صار لي تقريبا ساعتين من اخذناها. المغرب اخذناها بقى بيها. سؤال، انت تقول لي شمس. نعم استاذ. وتقول لي ما صار ساعتين. نعم استاذ. الشمس صار لها 3 ساعات. مو صار قبل ساعتين اخذناها وبقى بيها. خلي خدمة. نعم استاذ. وين الشمس بالموضوع؟ والله استاذ من اخذناها كان مغرب. هسه اكو شمس؟ لا والله. هسه انت وين؟ مو بالشارع؟ صح. تعرف بيها ممنوع؟ نعم استاذ. يصير؟ ما يصير. اذا هسه انا حاسبك احجز سيارتك واغرمك 200,000 دينار. صحيح. احد يقول لي ليش؟ لا صح حقك. الاجازة السنوية؟ وين لوحات السيارة؟ ما مسجل هذا شنو؟ تعطيني اياه؟ لوحات، ليش فاتحين اللوحات؟ هسه صار اشتريتها. اي ليش فاتحين؟ هسه اجى من شو اسمه؟ الزم هاي خليها يمك، انطيني الاجازة مالتك واوراق السيارة، هاي الجام ارفع لي اياها، هاي الجام، وصلت للمفرزه نزلت، الجام هاي الخلفي ارفع لي اياه. ارفع لي اياه بعد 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 بعد، كامل كامل ارفع لي اياه، مظلله، ارفع لي هاي هماتين شوية. شوية ارفع لي هاي. هم مظلله، تمام، نزلها نزلها نزلها. انت تعرف سيارتك كلها مظلله. استاذ هسه اخذته. ها؟ هسه اخذته استاذ. هسه اخذته، تعرف ممنوع ولا لا؟ استاذ هسه اخذته، هسه بس شوف عقدته هسه. شو؟ جاية من شو اسمه على اسمي. 15/9. اي احنا اليوم ايش قد؟ دقيقة هسه تقول هسه يرحم والديك. هذا تاريخ توقيع العقد 15/9. نعم. احنا اليوم ايش قد؟ اليوم 19/9. نعم استاذ. صار لك 4 ايام ما اخذها وتفتر بيها، وانت تقول لي هسه، يا هسه وين انت؟ مو بالشارع؟ نعم. مو تقول لي هسه ماخذها؟ نعم. تاريخ العقد 15/9. نعم. احنا اليوم 19/9. نعم استاذ. وشلون هسه؟ هسه مالتك 4 ايام؟ سمعنا بالله. صار. بعد؟ بلادية. تمام. انت كشاب. نعم. شنو رسالتك للشباب اللي يضوجون العالم بالمضخم الصوت ويوميه الناس تتشكى من هاي الوضع اللي ظاهره الما حلوة؟ والله سيدي يعني اذا السيارة هي بلاديه يعني ما بيها شيء، بس اذا هي ملعوبه بيها وصالنصات والسوالف لا زحمة. شو تقول لهم؟ والله يعني يبطلوهن. رسالتك للشباب اللي يخلون مضخم سياراتهم؟ والله استاذ كلش ازعاج وشغله كلش مو حضارية وعيب، اخلاقيا كلش مو حلوة. شو تقول لهم؟ لا موضوع ادبي، هذا الموضوع ادبي، يعني انت تعكس اخلاقك واخلاق شارعك وبنفس الوقت تعكس اخلاق بيتك. تمام؟ وتسبب ازعاج للعالم كله، وهذا الموضوع كلش مو حلو. شنو الفائدة اذا خليت له مضخمه وما خليت له؟ بارك الله فيك. لا والله صراحة يعني انا اتشكرك، كلامك منطقي وجميل. وانا اخوك حضرتك يعني على راسي، محامي وقانوني. حياك الله. الله يسلمك. نتمنى من كل السواق السيارات الرياضية يسمعون كلام الاخ. لا يعني كلامه جدا منطقي، يعني عبالك ترى اللي بقلبي حكاه. نتمنى من كل سائق يعني اليوم جيب رحمه لوالديك، والديك الرحمة عليك، يقولون هذا الرجل ابن فلان شخص من فلان عائلة، يمدحون بيك، مو تصير الشغلة سلبية، خليك ايجابي دائما.